مرحبا، كيفكم؟ طبعا اليوم الفيديو حيكون عن vlog لبورصة، وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا ال like وال subscribe وال comment وال share والاشعارات. طبعا اذا بتسالوا وين روان، روان جنبي. ففي بعض الناس حيسال ليش انا لابسه البيجاما، لانه الساعة هلا 5:30 ورغد جنبي. فهلا نحن بالسيارة رايحين على بورصة، من اسطنبول لبورصة. فأنا كثير كثير متحمسة. طبعا من اسطنبول لبورصة ساعتين، وشوفوا الجو بشكل من امبارح بالليل، برق ورعد، لهلا البرق والرعد موجودين. يعني تخيلوا كيف بتمطر بشهر 7 واللي هو صيف، يعني لعاد كيف حيكون بالشتاء الجو. هلا احنا بطريقنا للفندق اللي ببورصة. روان نايمة وشكلنا رح نفوت بغيوم وأمطار كتير قوية، وهلا رح صحي روان عشان نشوف كيف الوضع. صباح الخير، أنا هلا صحيت من صوت المطر والرعد والبرق، ورين حكت لي إنه رح نفوت على غيمة كبيرة رح تكون سودا. أنا خفت شوي، وإحنا هلا بطريقنا لبورصة معكم ريان، وخليكم معنا. هلا وصلنا على الاوتيل اللي ببورصة، ورح نطلع على الغرفة، بعدين رح ناخذكم جولة ببورصة ونروح على الأماكن معكم، وضلكم معنا. هلا رغد رح تعملكم جولة بالفندق اللي حجزنا فيه. هلا بعد ما اعطيناكم جولة، هلا رح نطلع وتعالوا معنا. هلا وصلنا للشجرة العملاقة موجودة ببورصة، عمرها أكثر من 800 سنة. هاي هي، هاي هناك، هاي كلها شجرة عمرها أكثر من 800 سنة. وكل هدول السياح اجوا مشان يشوفوا هاي الشجرة. هلا رح نركب الخيل أنا وروان. رح نركبه بعد ما ميرا تخلص، ويلا معنا. يعني بس مشيتين، لا بس حلو صح؟ حلو. Tamam. هاي ريان شوف. دورك روان. روان. ريان تحكي رح نشوف. فهلا ركبت الخيل بعد ريان وميرا، حنشوف إذا okay أو لا. أنا بخاف أمشي. درجن درجن يا حصاني. هلا احنا بالطريق لتلفريك بورصة، وانا وروان كتير متحمسين، وخليكم معنا. هلا نحن وصلنا لنص الجبل، وعن جد المنظر روعة. فهلا دخلنا بين الغيوم وشوفوا شوفوا هناك، شفنا اصلا هناك، شوفوا. تقريبا احنا وصلنا على القمة، وانا وروان وميرا كتير كتير متحمسين. فهلا احنا طالعين طلوع، وشوفوا شكله كتير بخوف. يوه شوفوا الغيوم السوداء. لا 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 مستحيل اطلع، لا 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 لا. بلش يبرد، بلش يبرد. ثلجت هلا، ثلجت. تعالي لازقة بهذا الشباك. طبعا اللي حلو هون بهذا التلفريك انه فيكم تشوفوا كل المناظر، فيكم تشوفوا بورصة فيها. مريم من الكويت. هيك وصلنا لقمة الجبل والجو كتير بارد، وانا ثلجت ثلجت. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوا هذا الفيديو. اذا حبيتوا وبدكم فيديوهات ثانية اشتركوا بالقناة بالضغط على زر ال subscribe، ولا تنسوا تضغطوا زر الاشعارات موجود جنب ال subscribe، لونه اصفر ذهبي وهو جرس عشان يوصلكم كل جديد احنا بننزله. ولا تنسوا ال like و